السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازي حضراتكم؟ يا رب تكونوا بألف خير. الفيديو بتاع النهاردة ان شاء الله هيبقى فيديو تكميلي للفيديو بتاع امبارح اللي هو فيديو المشتريات. اللي انا عملته لحضراتكم المشتريات اللي هي بتاعت خزين رمضان. وكنت قايله لكم ان شاء الله هعمل لكم فيديو تاني. الفيديو ده تكميلي له، اللي هو هظبط المشتريات دي كلها وانظمها وارتبها في المنظمات، وبعد كده ارصها في الرفوف بتاعه دواليب المطبخ. فانا الحمد لله رب العالمين ظبطت كل حاجه ورتبت كل حاجه، وقلت اشارككم الفيديو ده باذن الله واشوف ايه رايكم في التنظيمات والترتيبات اللي عملتها بمناسبه شهر رمضان. أعاده الله علينا وعليكم جميعا بالخير واليمن والبركات. نبدأ بسم الله. ده دولاب المطبخ عندي، ده دخلة المطبخ. ده الدولاب، ودي التلاجة. فوق التلاجة بقى في وحدة كده كبيرة بسم الله ما شاء الله، يعني واخدة من أول عرض التلاجة لحد الحيطة جوه. هفتحها مع حضراتكم وأقول لكم رصيت فيها الحاجة ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. ودي الضرفة التانية. دي حاجة بقى رمضان كلها اللي انا وريتها لحضراتكم امبارح. نظمتها واهو بصوا العلبة دي. بسم الله الرحمن الرحيم. العلبة دي انا رصيت فيها التمر والبلح اللي وريته لحضراتكم امبارح في المشتريات. واللي فيه طبعا في جوه استني المفرش مداري دقيقة واحدة، هرفعه سنة عشان ايه يبان. العلبة دي برضو منظم ده، حطيت فيه بواقي المكرونة، اكياس المكرونة اللي هي الزيادة اللي زادت عن الايه المنظمات بتاعتي. خلاص نغطيها بقى، نغطي الايه العلبة بتاعت التمر والبلح. جنب منها هنا زي ما انتوا شايفين حضراتكم دي بقى المنظمات كلها اللي انا نظمت فيها البقوليات. المنظمات الصغنونة دي زي ما انتوا شايفين ده دقيق والمكرونة الشعرية اللي وريتها لحضراتكم امبارح ولسان العصفور. وهنا جوه الرز والمكرونة، كل المكرونات اللي وريتها لحضراتكم امبارح. طبعا الوحدة بسم الله ما شاء الله عميقة جوه داخلة لحد الحيطة، فعملت فيها المنظمات دي كلها. والمنظم ده حطيت فيه اللفتين قمر الدين وبواقي جوز الهند اهي. ده القمر الدين، وده زاد عن البرطمان بتاعه فحطيته في كيس كده معاه. وجوه هنا حطيت في العلبة دي اللي هي جوه متدارية شوية اهي. دي حطيت فيها المشمشية والقراصية اهي جوه. والثلاث برطمانات دول الكبار حطيت فيهم ده الزبيب وده التين وده جوز الهند، والزيادة زي ما قلت لحضراتكم حطيتها هنا مع لفتين قمر الدين. نخش بقى على اللي هو الرف اللي فوقيه برضو بسم الله ما شاء الله عميق جدا. حاطه فيه بقى ايه الزيادات من دي طبعا الرول اللي هي بتاعت العجين، ودي زيادات منظمات احتاجها طبعا لما بحتاجها بسحب وبنزلها. ودي الشفاشق اللي هي بتاعت العصاير رمضان شايلها طبعا هنا فوق عما نستخدمها ان شاء الله نبقى ننزلها عشان يجي شهر رمضان ان شاء الله. ودي الازايز بتاعت شهر رمضان برضو بتاعت عصاير وكده. وجوه طبعا في حاجات انا ما بستخدمهاش فايه ايدي مش بتحتاجها كتير فبدخلها جوه. بس ده بالنسبة للوحدة اللي هي فوق التلاجة. نقفلها بقى اهي. بسم الله الرحمن الرحيم اهي. ودي التلاجة طبعا حضراتكم اهو. انا فرشتها طبعا ونظمتها بمفارش رمضان. والزينة دي طبعا انا عملت لكم ريفيو عنها. طبعا التلاجة لسه برضو في مشتريات ان شاء الله باذن الله قرب رمضان هنزود.
انا بس حبيت اوريكم المفارش والتنظيم بتاع باب التلاجة. فرشت طبعا الرفوف بمفارش، ودي المنظمات برضو بحب احطها تحمي برضو الرفوف بتاعت باب التلاجة. ودي المفارش بتاعت رمضان، عايزة اوريها لكم. ده مفرش اهو مرسوم عليه الجامع، اهو شكله جميل قوي. كل المفارش كده بقى، ده انا حاطاه في الحافظه، فرشاه في الحافظه اهو. وكل الرفوف كده بقى اهو. وده درج التلاجة برضو حاطه فيه منظمات، علشان خاطر برضو لو احب احط اي حاجه في درج التلاجة ما تتبهدلش. ده بالنسبه التلاجة والوحده اللي فوقيها. نخش بقى هنا نكمل دواليب المطبخ ونشوف الترتيبات والتنظيمات اللي انا يجي الوحدة التانية. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بعد التنظيف العميق الوحدة التانية، طبعا دي وحدة المطبخية، كوبايات والصحون. وفي رف هنا فوق برضو التالت، هو عالي شوية للسقف. انا الدواليب هنا عندي للسقف دواليب، عشان اللي عايز يسأل مثلا دي دواليب دي خشمونيوم. فيها علب بقى التلاجة. حطيت العلب التلاجة لما احتاجها طبعا اجيبها. ودي المطبقية اللي قلت لحضراتكم عليها، ودي اللي انا وريتها لكم في الفيديو المشتريات بتاع امبارح، اللي قلت لحضراتكم دي جبتها علشان اصفي عليها الصحون لما اجي اغسلها، وبعد كده اما تتصفى خالص اقوم جايه منشفاها وحطها فوق في المطبخ اللي قلت لحضراتكم عليها. ودي رفوف دي رفوف كده تحت دولاب المطبخ، ببقى حاطه فيها طقومة البهارات. ودي الرخامة، وده الحوض طبعا، ده الحوض اهو اللي تحت الدولاب. ودي الصفاية السيليكون بتاعت السبونشات. ودي الرخامة، ده طقم البهارات طبعا، رصيت فيه البهارات كلها، عبيت فيه البهارات اللي قلت لحضراتكم برضو في فيديو المشتريات امبارح. وده طقم التوزيع برضو اللي كان من ضمن المشتريات. صفاية المعالق. بس ناخد بقى كده، ده البوتاجاز. دي الباسكت برضو عزكم الله اللي وريته لحضراتكم امبارح في المشتريات. اللي عايز يرجع للمشتريات يرجع لها في الفيديو بتاع امبارح اللي هو قبل ده كده على طول. وهو دي برضو الكفر بتاع الغسالة، برضو كان من ضمن المشتريات اللي وريتها لحضراتكم. كفر الغسالة والباسكت اهو. والبوتاجاز. طيب نخش بقى الناحية التانية المقابلة للأولانية، الناحية اللي قصادها على طول. في برضو دولاب اهو، دولاب. هفتحه برضو لحضراتكم. الدولاب ده بيتكون من ضرفة هنا ناحية اليمين واحدة بس، وفي النص هنا في ضرفتين اهو. افتح الضرفتين دول لحضراتكم برضو بعد الترتيبات والتنظيمات اللي عملناها والتنظيف العميق اللي قلت لحضراتكم. عملت فيديو اهو زي ما انتوا شايفين. طبعا رصيت كل العلب والادوات كلها اللي بستخدمها. ودي الكبة، ودي الكاسات، ودي برضو منظمات بحط فيها حاجات المطبخ. بس دي الوحدة اللي هي الضرفتين. بالنسبة للوحدة بقى اللي جنب منها عايزة اوريها لحضراتكم اهي. اهي برضو دي وحدة حاطة فيه هنا منظمات لأزايز الزيت والخل والدبسات والصوصات. واللي تحت منها ضرفة حاطة فيها الخلاط، بواقي كاسات، بواقي كوبايات، يعني اي حاجة. المهم تبقى الحاجة منظمة ومفيش كركبة في المطبخ. الوحدة دي انا عاملة تحت منها برضو رف. الرف ده شايل لي المنظمات دي. الطقم ده حاطه فيه طبعا اللي هي الدوم والخروب والعناب والعرقسوس، الحاجات اللي ورثها لحضرتكم اهو. ده طقم كده عاملاه كوفي كده كورنر
ودي الوراقة اللي وريتها لكم في المشتريات، وده الكاتل، دي الرخامة التانية، القطعة التانية. في هنا نسيت اوريه لحضراتكم، هنا الوحدة، في وحدة جنب الوحدة اللي هي المطبقية دي اللي وريتها لحضراتكم، في جنب منها وحدة تانية نسيت افتحها اهي. اهي برضو بتتكون من رف في النص كده، وبسم الله ما شاء الله الدواليب عندي عميقة، يعني تاخد حاجات جوه كتير قوي. دي برضو بقيت الدوم والخروب والعرقسوس والعناب، والمنظم ده فيه اللي هو لفة التمر هندي، والرف اللي فوق ده حاطة فيه اي بقى برطمانات زيادة، حاطة فيه طقم الطاسات. بس وطبعا الوحدة اللي هي تحت الحوض برضو حاطة فيها المنظمات، برضو شوية منظمات كده، بحيث اي حاجات زيادة عندي بحطها اهو زي ما انتوا شايفين. دي منظمات، وطبعا فرشة تحت منهم مشمع وكده. دي بقى تعتبر جولة كده بعد ترتيب وتنظيم فرش رمضان في المنظمات ومرصوصة طبعا في الرفوف. أتمنى إن شاء الله إن يكون فيديو الترتيب والتنظيم ده عجب حضراتكم، وكل عام وحضراتكم بألف خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا قبل ما أسلم أقول لو عجبكم الفيديو اعملوا إعجاب واشتراك في القناة، وانزلوا في التعليقات قولوا لي أي تعليقات، أي حاجة، أي ملاحظات. واحدة دي اللي هي التانية، عايزة اوريكم برضو هنا فيها درجين وضرفتين كبار تحت برضو، بسم الله ما شاء الله، يعني بتاخد برضو حاجات. الدرج اهو، ده حاطة فيه منظم للمعالق والشوك والسكاكين. والدرج اللي جنبه اهو حاطه فيه بقى اي حاجه زياده عندي، سبونشات، كسترات، القمعات كده يعني. والضرفتين اللي تحت حاطه فيهم بقى كل الحلل والصواني. الحلل دي برضو عملت لكم ريفيو هي والصواني عنها، وحلة الضغط اهو. يعني انا هنا الضرفه الاولانيه دي، الضرفه الاولانيه حاطه فيها صواني البايركس اهي، والصواني العاديه اللي وريتها لكم برضو عملت لكم ريفيو عنها. ودي اللبانه، وجوه اللبانه كده في طقم الحلل اللي عملت لكم عنه ريفيو قبل كده، اللي هو إليت زينوكس. ده في الرف الاولاني، ورفين، الوحده دي رفين. الرف اللي تحت بقى برضو حطيت فيه اللي هي بقيه الحلل والصواني، وحلتين الضغط اللي هي حله الضغط الكبيره اللي هي ال12، وحله الضغط الصغننه اهي ال6 لتر. بس دي الوحده طبعا بعد ما اتنظمت. الوحده التانية اهي. ايه رأي حضراتكم بقى؟ النهارده عجب حضراتكم الجولة البسيطة دي في المطبخ بتاعي، وكل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.